ما كاينش البيع ولا راك مبلع ولا عمي عمر؟ خاصنا السلعة. صباح الخير. صباح النور. كيف كده سيدي؟ لاباس. غاية عمي عمر، الحمص شحال خاصها في الكيلو؟ 60000. 60 تاع الكيلو ولا رطل؟ ها؟ تاع الكيلو. نص رطل كون رطل يجي 120000. ما كاش منها مشمخ ولا والطعام تاع الحارة شحال؟ ها؟ الطعام تاع الحارة. تاع البحارة. هذاك تاع الحارة هذا شحال؟ هذا كيدير 200000 الكيلو. 200. ايه. والسكر تاع الحجرة؟ يدير 150. ايوه، وكريدي كاين عمي عمر؟ نعطيك 500 قاهرة. دفنوه البارح. هذه كريدي مالك ها. قلنا لك دفنوه البارح. اللي ما عندوش تما كيروح يموت ولا كيف؟ نعطيك 500 قضي لي وتبقى 400 ولا 500 غدوه. يا حرمه كي خرجتك دورو. يا ودي غدوه يا الكلمة. حواك يقول لي غير نخرج من الباب ليا. كاش منها. كيف هذه هضره؟